ورحمة الله وبركاته، إخواني وأخواتي الفرسان. النهاردة عندنا حلقة مهمة أوي أوي أوي. أنا بحس إن هي من أهم الحلقات، أو من أهم حاجة ممكن تتعلمها في رياضة الفروسية، وهتكون جديدة جدا، يمكن لأول مرة ممكن تسمعها. بس عايزك تركز معايا، وخاصة كمان الكلام للفارسات. ركزي معايا أوي في الحلقة ديت لأنها جدا هتفيدك. هي حلقة الجلوس. من أهم الأشياء اللي ممكن اللي تقربنا من الإحساس وتقربنا من الخيل بصفة عامة وإحنا فوقها، هي عملية الجلوس، إنه أجلس الجلسة الصحيحة على السرج. فإن شاء الله هنتعلمها مع بعض بإذن الله، وهنبين المشاكل اللي هي بتخلي دايما الفارس بعيد عن الإحساس. تمام؟ لأنه أنا دايما بقول إنه موضوع ركوب الخيل عملية دمج ما بين رجول الحصان ونص جسم البني آدم. فأنا وأنا واقف على الأرض اللي بيحركني رجولي، تمام؟ اللي بمشي بيها رجولي، لو عايز أروح أي مكان اللي بمشي بيها الاتنين أرجل دول. لما هكون على الحصان هيصير لي 4 أرجل اللي هم هتصير دول رجولي أنا، تمام؟ فعملية الدمج اللي بتحصل ما بين نص جسم الإنسان والنص التاني من الحيوان اللي هو الحصان، دي لازم تكون جدا جدا واصل فيها الجلوس. إن شاء الله نتعلمها مع بعض، ويلا بينا. احنا كده ركبنا في جلستين، في جلسة بتخليك دايما بعيد عن الإحساس وبعيد عن الحصان، وفي جلسة بتخليك واصل جدا للحصان، تمام؟ طيب أنا هجلس الجلسة اللي هي دايما بتخليني بعيد عن الحصان، اللي هي بروح قافل الجزء ده، تمام؟ اللي هو الفخذ الداخلي، اروح قافله واروح قاعد بالطريقه دي عليه، تمام؟ فانا طالع من السرج. اوكي، تقدر الكاميرا تجيب انا كده طالع من السرج، مش جالس، وجالس ورا، وده غلط، تمام؟ وانا دايما بقول ان مفيش جلوس ورا ابدا، الجلوس بيكون لقدام والكتف لورا. فكده انا بعيد عن الاحساس تماما. انا للامانه مش قادر حتى احس الحصان وهو ماشي لان انا قافل الجزء ده وقافل ركبتي، تمام؟ وكعبي طالع لفوق وبعيد، طالع انا عن الاحساس. اوكي، ده جدا غلط، ماشي؟ يعني القصه اللي انا هقولها لكم ديت هتخلي جدا جدا الستايل الفارس ممتاز، لمجرد بس ان هو يبدا يعملها، سواء البنات او الاولاد. فهعمل الصحيح. كل ديت جلستي غلط، انت مش قادر تحس فين الغلط، بس انا هقول لك. انا بقول لك الغلط ان انا قافل الجزء ده تماما ومش جالس، مش جالس بزياده على الحوض. فتبدا كانك بتنزل بالطريقه دي. احنا قلنا اوكي، تبدا تنزل بالطريقه دي، انزل للنهايه. دايما نفتح الفخذ، ودايما بنقول انه الفروسيه بتكون جوه مش بره. لو قفلت الجزء ده كده بعدت تماما عن بطن الحصان وطلعت من السرج، تمام؟ انا عايز ابدا اجلس. اوكي، عايز ابدا اجلس. ابدا اجلس، خليني اكون كده، ببدا اجلس اكتر. عمليه الدمج اللي بنقول عليها، اوكي؟ عمليه الدمج. اول ما تبدا تركب كانك عايز تطول الارض برجليك. سيب نفسك، سيب نفسك، سيب نفسك. طبعا الحصان حساس شويه، اوكي؟ وهبدا اتحرك. لما بكون واصل كده قوي بيكون حصاني واخد باله من الكتف، من الجسم، من البادي لانجوج، اوكي؟ او اي ما بلف، خلينا نشوف، من غير يد، اي ما بلف بيلف معايا، اي ما بلف بيلف معايا، اي ما بلف بيلف معايا. ليه؟ لانه هي عيونه بصالي انا، تمام؟ دي تحصل امتى؟ لما تكون جالس جلوس صحيح، لما تكون قاعد على السرج قاعدة صحيحة. دي حاجة. الحاجة التانية، أنا طالب دايما منكم إنك ما تتصنعش وإنت فوق الحصان. هي اللهم إنك بتاخد رجول الحصان تمشي بيها، فلا تكون كده ولا تكون كده. خليك طبيعي كأنك واقف على الأرض بالظبط، تمام؟ يا دوب بس بتقعد كأنك واقف على الأرض، أوكي؟ كل ما كنت قريب من انك تكون طبيعي، كل ما كنت احسن شكلا معايا. كل ما كنت قريب انك تكون طبيعي، بقولها تاني، كل ما كنت قريب انك تكون طبيعي كل ما كنت احسن شكلا، اوكي؟ انما لو انا عملت كده وبدات ارجع ظهري ورا، ماشي؟ خلي بالك، هي الفروسيه اناقه. بمجرد ما تقعد على الحصان بقيت انيق.
ها بدأت أعمل كده جدا، بقى شكلي وحش كأني حد بيلعب حديد. لا خليك طبيعي، يدك جنبك، أوكي، وقاعد وجسمك بالطريقة دي. هبدأ أعمل تروت دلوقتي. أول حاجة ما تشتغلش بإيدك أبدا، أوكي؟ ودايما في الدورانات في الدايرة حصاني بيحتاج إن رجلي تكون قوية. يا رب الكاميرا بس تبين رجلي. زي ما بعمل اب اند داون لازم رجلي توصل لبطن الحصان، كل ما اقعد لازم رجلي توصل لبطن الحصان، مش ابعدها كده واقول الحصان مش ماشي، لا لازم رجلي بالطريقه دي. ها هحاول ابالغ بكل حاجه بعملها علشان تبان معاكم، اوكي؟ ملهاش علاقه هي ابدا اني انا اقفل ركبتي، اوكي؟ تمام، ملهاش علاقه ان انا اقفل ركبتي. ها هفتح برضو الركبه ورجلي دايما مع كل خطوه مع كل قاعده رجلي بتروح لبطن الحصان، رجلي بتروح لبطن الحصان، حتى لو الحصان مش محتاجها فبس تروح تحضن مش تروح تضرب، اوكي؟ ها ويدي خفيفه جدا، ما بشتغلش بيدي، خفيفه بس في يدي. في حاجة مهمة كمان، دايما الدورانات بتكون تقيلة على الكتف، فخلي وزنك لبره على الرجل الخارجية، وكتفك الداخلي ابدا ما تخليهوش مهمل كده، ما تخليكش مايل في الدوران بالطريقة دي، لا خليك دايما كده رافع الكتف الداخلي، وزنك على الركابة الخارجية، اوكي؟ عشان كمان تكون شوية حنين على كتف الحصان. تمام؟ اوكي، هغير الاتجاه، نفس القصة. ها كتفي الداخلي مرفوع، وحصاني ملوش علاقة، ما بشتغلش بإيدي أبدا، حصاني عينه معايا. تمام؟ عشان كده ربنا خلق للخيل عيونها على الجناب بالطريقة دي، لأنه عشان تشوف جسم الفارس، اوكي؟ جسمه معايا، ملهاش علاقة إيدي. تمام؟ بلاش أفتح إيدي كده، مجرد ما فتحت إيدي انزعج. ها شايفين؟ خليني افتح ايدي تاني بالطريقه دي. ها بدأ ينزعج. طيب اقرب ايدي تاني وبالراحه. ها اوكي وبوي، رجلي دايما شغاله، اوكي. هبدأ كانتر، نفس القصه، كل شويه شيك على انك جالس صح. مش عيب يا جماعه اني انا كل شويه انزل ووك وابدأ اشيك على ان انا جالس بالطريقه دي، بالطريقه دي، اوكي؟ مش عيب، ومش عيب، انا مش عايز حد يخاف الغلط فيكم، مش عايز حد يخاف انه يغلط، انا عايز فارس يقول لي انا ما بغلطش، كلنا بنغلط وكلنا بنطيح وكلنا مش هنتعلم ابدا الا لما نغلط، فما تخافش الخطأ، ما تخافش الخطأ، اوكي؟ فهنبدأ كانتر. الحصان ده جدا حساس، لو فتحت ايدي بيخاف، لو ضربت برجلي بزيادة بيخاف، فدايما الخيل اللي هي حساسة كده خلي دايما رجلك قريبة، ويا ريت الكاميرا تجيب رجلي حتى وانا ماشي ووك، الركبة ديت ملهاش علاقة، أنا ماشي ووك دايما رجلي على بطن الحصان. هبدأ أعمل كانتر بكل سهولة، طبعا كانتر، أبدأ أنزل في السرج، كعبي لتحت. هبدأ برضو نفس القصة، أرفع كتفي الداخلي، ما بشتغلش بإيدي أبدا، صوابعي اللي بتشتغل. رجلي دايما مع الحصان، خليها كأنها اتلحمت في بطن الحصان، رجلك من تحت مش من فوق. وفك الخصر. ده انا عايزك توصل للقعده اللي هي دي، قاعد كانك قاعد على كرسي، ما بتتهبتش، اوكي؟ قاعد جالس جالس جالس، خلي اللي يشوفك يحس ان انت والحصان قطعه واحده، مش قطعتين، اوكي؟ افتكر دايما عمليه الدمج، افتكر دايما ان انا خلاص بحط الجسم ده على الارجل ديت علشان يطلع معايا الشكل ده، اوكي؟ تمام. هغير بس الاتجاه، هبدأ تاني برضو انزل. هبدأ انزل. شايف انا بحاول ابالغ لكم شويه بطريقه النزول، بفتح رجلي بالطريقه دي، مش لازم ارجع رجلي ورا كده، لا بفتح رجلي بالطريقه دي واقعد. خلي الكاميرا معلش تجيب بس الحركه ديت. اهم حاجه في الرياضه كلها هو الجلوس الصحيح، اهم حاجه. لو جلست صحيح خلاص بقت الدنيا قريبه بالنسبه لك. بقعد بالطريقه ديت وببدا احرك،
اوكي، بس خلي حصانك يشوف دايما جسمك. اوكي، هبدأ كنتر تاني. هنزل في السرج، رجلي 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 من تحت هي اللحمة، وجسمي بالطريقة دي اهي اهي. كل حاجة ببالغ بيها علشان تشوفوها. اوكي، ها ها ها، رجلي رجلي رجلي. تمام. ها ها، وكوعي دايما شغال بالطريقة دي علشان يثبت جسمي. تمام. اوكي. ها مهم قوي يا جماعه، في حشو كتير قوي انا بحس انه ملوش لازمه. انه علشان تطلع حصانك على اليد اليسار خلي رجلك اليمين ورا ورجلك اليسار قدام واحضن والكلام ده. انا بحس ان الفروسيه اسهل من كده بكتير. ايه هو اللي انت مطلوب تعمله؟ خلي وش حصانك للدايره اللي انت رايحها وجسمك للدايره اللي انت رايحها، بس حصانك هيعرف انت رايح فين. تمام. رجليك بس بتضغط، وخلي حصانك يعرف انت ان كنت رايح يسار او يمين مع حركة الجسم. هروح يمين، هقصر الرين شوية للجهة اليمنى وهبدأ اعمل لحصاني كده. هيعرف هو بمجرد ما شاف جسمي بدأ يلف اهو. مجرد ما شاف جسمي بدأ يلف. نفس القصة، هقصر اليد ديت لو عايز اطلع يسار وهبدأ اعمل كده. خد بالك من الحصان، ما عملتش حاجة. اوكي، ما عملتش حاجه، لا رجعت رجل ورا ولا حطيت رجل قدام ولا حضنت بداخليه ولا كل الكلام ده كلام بيصعب علينا الفروسيه. تمام. اعرف انه الكائن ده كائن جدا حساس وعارف عمليه التسخير جدا جدا، عارف ان هو مسخر من قبل الله ليك، فبيكون فريسه بالنسبه لك. اوكي، بيكون فريسه بالنسبه لك، حابب قوي قوي ان هو يشتغل من غير إيذاء، من غير ضرب، من غير إهانة، فبيكون جدا معاك. تمام. فعايز أعمل إيه أنا؟ عايز أروح، هكررها تاني، عايز أروح يمين بس بوري حصاني إن أنا رايح يمين. ها، شايف؟ أنا ما بركبش الحصان ده كل يوم علشان بس الناس بيقولوا لا أصل هو حصانك. ها، ما عملتش حاجة، رجلي زي ما هي. عايز أروح يسار، عاوز أروح يسار، إيديا أهيت وعملت كده، ولا عملت اي حاجه خالص. اوكي، بس شاف مني ان انا عايز اروح يسار او يمين، عينه مع جسمي. اوكي، وشكرا جزيلا.